الميدانية ديال واحد العدد ديال الوزراء اللي هما حاضرين معنا اليوم في هذه الزيارة ديال هذا الاقليم الشريف والاقليم الكبير اللي اليوم كنتدشنوا بعد واحد العدد ديال الانجازات اللي قامت بهم الحكومه، منهم هذا المستشفى ديال القرب، منهم يعني dispensaire اللي كاين، المستوصف اللي كاين كذلك في الرشيديه. حنا هنا موجودين في ارفود، تعطات انطلاقة وتوقعات اتفاقيات اللي هي جد مهمة اللي كتهم المستشفى الجامعي وكذلك يعني la faculté ديال الطب اللي غادي يبقاو فيها ولاد المنطقه، ولاد الرشيديه، باش ان شاء الله يكونوا اطباء ويقدروا يشتغلوا يعني في هاد les infrastructures اللي كاينين اليوم. فكذلك مشاريع مهمة اللي وقف عليها السيد وزير التجهيز ديال التوسعة ديال الطرق وبرنامج ديال الطرق، مشاريع مهمة ديال السقي وديال اعاده الهيكله ديال الواحات اللي وقف عليها السيد يعني وزير الفلاحه، يعني كلها مع la faculté ديال الطب اللي وقف عليها السيد الوزير، ولا المستشفيات اللي دشنهم اليوم السيد الوزير. هذه كتبين، كتبرهن اولا على الاهمية ديال الاقليم ديال الرشيديه بالنسبة لسيدنا، بالنسبة للبلاد، بالنسبة لهذا. وهادو مشاريع اوليه، وان شاء الله يكون المزيد والمزيد لهذه المنطقة اللي هي في الحقيقة كتستاهل كل خير.